عايش هنا انت وليداتك؟ هي ها المرأة. انتم كما كتشوفوا مشاهدينا، السيد فين عايشوا وليداتو. حول الله. ها اللي بقى ليا دابا من هنا كلشي. ما أنا ندورو مازال. هادشي كله اللي كان عندك الفوق جمعتيه هنايا. هانتوما كما كتشوفوا حوايج السيد هو وليداتو راه مليوحين في واحد البيت هنايا، وهذا بيت اخر حتى هو جامعين فيه. عندي حتى الوالدة مسنة، عندها تقريبا فوق من 90 عام. الله والله إلا يخليك. درت ليه واحد العملية دابا تلوت فاش حطيتها. كما كتشوفوا الناس جامعين حوايجهم. لا لا لا. راه مازال راه حطيت شي حوايج عند واحد خويا في تيزي اكثر من هادشي اللي كتشوف هنا. دابا نتوما مني وقع زنزان نتوما على هذا الحال هذا. إيه. ولكن انت هاد الدار هادي اللي ساكن فيها انت ووليداتك راه كتشكل خطر. لا لا. لا لا. راه كتشكل خطر. هاد ديك البيت وهادي فاش كنتحرك دابا حتى الكوزينة راه ما بقاتش عندي، راه كان عندي داك السي جامع حويجاتو. حتى الكوزينة راه مخشاه هنا في هاد البنيقه هادي. هانتوما كما كتشوفوا. كاين السمرة، كاين الكز نيت، ماشي الكز ديال السمرة. عندكم البرد بزاف بزاف. مقارنة مع ورزازات كاين البرد. ايه. بغيت نسولك كي كدير انت مع هاد الدار اللي طاحت ليك؟ شتي دابا ملي كيكون الشتا راه ما غاديش تخليه انت من الفوق من السماء للارض. direct كتدخل عندكم. ايه، انت دابا شتي دابا كلشي معري، كلشي مشقق. قلت المهم، هذا المشكل عندك من يامات الزنزال. من يامات الزنزال، وما كنت عايش بخير، واخا الدار ماشي سميتو عايش بخير. المهم، كنت مدرق. إيه، مدرق. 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 من ناحية الدعم استفدتي ولا ما استفدتيش؟ استفدت المرة الأولى، سميتو ب 2500 درهم. دارت واحد الخطرة جا عندي السيد قال لي راه طلب منك المسؤول سعادة القائد طلب منك la carte ديالك. قلت له واش la carte؟ قال لي اعطيني غير النمرة. هذا اللي جا عندك. المقدم. المقدم. ايه. قلت لي واش la carte؟ قال لي اعطينا غير النمرة. الناس الاخرين جمع عندهم les cartes قد هكا ديال les cartes. فكرت تعيط وانا نعطيه سميتو النمرة ديال la carte. داز داكشي من داكشي ما تليش استفدت. ملي تقطع ليا سميتو مشيت عند سعادة القايد. قلت له اودي كيفاش انا الناس اللي لقيت معاهم كاع كيستافدوا، علاش انا استفدت المرة الاولى ما بقيتش استفدت الثانية والثالثة، علاش؟ بغيت نعرف. قال لك خصك دير لي واحد التصريح في الشرف، ودرتها ليه. علاش التصريح في الشرف؟ قال لي راه قالوا لنا عندك شي اراضي، عندك كذا، عندك كذا، تصريح في الشرف ها هي. يعني عندك الارض تمشي تبني لراسك. ايه، انا ما عندي حتى حاجة، وحتى هاد الدار نيت اللي فاش كنا حنا دابا راه ديال الورثة ديال الوالد. شنو الخدمة ديالك بعدا السي خالد؟ نجار، ولكن دابا راه جلست تقريبا راه من 2009 انا جالس. هاي الا كان شي bricolé ولا سميتو، وعندي 3 د البنيات، وعندي الوالدة عندها فوق من 90 عام، تبارك الله. وعندي 3 د البنيات، وعندي كتشوف الحالة فين غنمشي انا. بغيت غير حتى انا نكون بحال الناس، ما كنطلبش شي حاجة اللي سميتو، حتى انا نحس بانه هو مواطن مغربي. راه كاع الناس اللي مضرورين راه استفدوا. يعني انت تحبس لك داك الدعم حيت عندك اراضي. إيه. يقول لك انك عندك اراضي. إيه، هادشي اللي كاين، هادشي اللي قالوا لي. ياك عندك اراضي، وانت عندك اراضي؟ ما فين عندي، قلت لك هاد البلاصة فاش واقف انا دابا راه ماشي ديالتي. الحاجة الوحيدة الا واحد البقعة ديال الجموع راه صرحت بها في سميتو، صرحت بها في التصريح في الشرف بين وهي حنا راه ما عندنا ما نديرو بالكتب. حتى ماشي مشكل، ماشي مشكل اصاحبي، ما توريناش كاع الورق. ماشي مشكل. قلت لهم انا راه ما عندي حتى حاجة، ما عندي حتى شي ملك في شي بلاصة اخرى ولا شي مشروع ولا شي، ما عندي والو، حالتي حالة الله. فاش صرحتي بهذا التصريح بالشرف. ملي هما عرفوا ما عندكش لا ارض لا ارض. قال لي صافي سير راه غادي نقادو لك المسائل فين ما كنمشي، كيقول لي غير بلاد اللي تصبر راه غادي نفرحك راه هادي. انا بحالني بحال الناس، راه مشيت عنده ماشي خطره ماشي جوج، تقريبا جيت 3 د الخطرات ولا 5 د الخطرات اللي انا اللي غنقول لك شي 5 د الخطرات. ايوا شنو كيتقال؟ الوقت اللي كيقول لي سميتو كيقول لك واخا واخا واخا، حتى لواحد المرة الاخرى كاع قال لي دابا سير سول، راه انا داكشي اللي طلبوه مني بان هو راه قلت لهم راه كتستحق، راه قد درت انا المذكرة ديالي، راه قلت لهم بان هو راه كتستحق، راه السيد راه كيستحق داكشي اللي خارج ليه، ولكن انا ما شفت والو. قال لي الا ما تيقتينيش سير سول. هادشي باش الكلمة ديالي مع الاخرى. انت دابا خايف لا تصب شي شتا ولا؟ شنو انا دابا في الخطر، انا وولادي. انت في الخطر انت ووليداتك. هلا فين كتنعس الوالده؟ والله قلت لك درت ليه دابا العملية العينين، ما نقدرش نخليها هنا، راه حطيتها في الواد. ولا بغيتي الوراق راه نوري لك الوراق وكل شيء. ماشي مشكل، ماشي مشكل. حنا دابا كنهضروا على الاستفاده، انك انت كما كتقول بحسب الاقوال ديالك انك كتقول استفدتي مرة واحدة وما بقيتي استفدتي. انت كطرح سؤال انه علاش ما نستفدتش؟ ايه بغيت نعرف. واش هي الاستفادة ديالي؟ ايه بغيت نعرف واش انا مواطن مغربي ولا ماشي مواطن مغربي. الا كان هذا الشيء مخرج سيدنا الناس اللي مضرورين، حتى انا راه بغيت فيه حقي. الا هذاك لانه سيدنا عطى الاوامر ديالو. الله ينصرو. سيدنا الله ينصرو. إيه؟ انه عطى الاوامر ديالو انه الناس اللي طاحوا لهم ديورهم. ايه هادشي اللي سمعنا حنا، هادشي اللي سمعنا شحال من خطره. ملي كانت كيجاوبوا في الواتساب وداك الشيء كنكتب ليهم كيقولوا لي داك الشيء ديالك راه في المجلس الاقليمي. والناس كاع راه الناس كاع اللي كيشكيو راه كيمشيو عند القايد كيخرج ليهم داك الشيء اللي طلبوه. وانا مالي في وسط الناس، انا ولد عمي. استافدوا الناس. انا ولد عمي مالي. هذا ولد عمك هذا اللي هي هذا هي هي ذوي احتياجات خاصة، راه عنده مسرقه في كرشو تقريبا اكثر من 25 سنتيم، كان دار العملية كبيرة. حتى الهضرة دابا الا كيهضر معاك راه ما غاديش تفهم انت اش كيقول، راه غير خبيناه عند خوتي في الدار البيضاء مسكين، بحال الا حيدناه من هنا ما قدرناش نبقاو نشوفوا فيه هنا، لانه اصلا هاد الدار رهيبة ما عندو فين. إيه وكان مجوج وماشي غير هو، وكاين واحد عمتو. راه غير الا جيت نقول لك دابا الورثة اللي كاينين في ذاك الدار دابا، غير اللي جا مسكين وغير يشوف بلادو فين غادي يبات حتى الصباح. والله كان ملي كان مات لينا بات الدري، راه عند الناس فاش بيتنا، الناس اللي جاو عندنا اللي عزو. شنو الرسالة ديالك السي فرج؟ كنطلب حقي، كنطلب داك الشيء اللي قال لنا جلاله الملك الله ينصرو والله يشافيه، هذا الشيء اللي كنطلب انا. ان شاء الله نتمنى توصل الرسالة ديالك للمسؤولين.